الاراده، احنا متعودين انه الارادة و la grinta يمدها المدرب والخطاب المدرب. اليوم بيتكوفيتش بوسني، تحدث الايطالية باريحيه، اللغة الفرنسية قليله. من سيأخذ هذا المشعل ويحفزنا اللاعبين في غرف تغيير الملابس؟ Parce que دائما مبنية بالخطاب. شوف، كاين، اسمح لي مهدي ولا تسمح لي مهدي. Bien sûr. شوف، كاين بعض الرسائل ما يقدر يوصلها الا جزائري، الا جزائري. الروح الوطنية والانتماء الا الجزائري يقدر يوصلها، يكذب عليك. الجزائري الوحيد المتواجد في الطاقم الفني هو نغيز. ما يقدرش انت بيتكوفيتش sicuramente يجي يقول له اللاعب، يحفز اللاعب sicuramente، راك فاهمني؟ ما تقدرش. كاين بعض الاشياء وبعض يعني الرسائل كاين الا الجزائري اللي يقدر في يوصلها. الطاقم الفني قلت لك ما عدا نبيل نغيز. كاين نبيل نغيز، نبيل نغيز اللي ربما يقدر يوصل بعض الرسائل اللي هي تعطي هذيك الارادة وتعطي هذيك العزيمة للمجموعة واللاعبين. اذا منحت له الكلمه. نعم.